هذا فيديو ثاني من اسفل هاي الاكروبوليس اللي احنا كنا بيها قبل شوية، وتشوفون، sorry، تشوفون هذا الطريق اللي انا فايت بيه بداخل البناية، واكو طريق يطلع من صف البيوت. تشوفون منه مطلع على هذا المنظر مال المدينة. مكان بديع جدا.